صار في فرصة إنه يصير لها أميرة أخت. إسرائيل رح يخلوكم تعملوا هيك؟